معاهم. كامري. $25.32 is that total, and this sticker is gonna go onto your windshield. Okay. Because I used to have one. Yeah, put it down. Yeah. Make sure you take this one off because it's gonna. It's not working. Huh? It's not working, that one. It's not working anymore, I think. Yeah, that one won't work anymore. Yeah, I know. Okay. That's fine. Is I that will, okay? Yeah, I will check that. I will check another one off when I have time. And then if you open your Yeah, I have I'll another stick it on the old one, okay? one. Okay, thank you. Can I just have you sign your receipt? Would you like copies? Oh, yes, please. All right, your recharge date is the 28th. Best time to cancel is 7 days without recharge date. So you can cancel whenever though. Okay. All right, and that is for you. Yep. Thank you so much. Thank you. شي كتزيد عطاني ال receipt ديالي، عطاني فوطه باش تمسح داكشي اللي تمسح قدامي. كتكون الطوموبيل متغسل، انت كتمسح الطوموبيل ديالك قدام. الخينا عذبهم داك الخينا اللي كان صافي غادا. شد الصف. ملي كتكون الطوموبيل كتغسل كيعطوك هاد الفوطه هادي، يعني فازقه، كتمسح على الطابلو ديالك بحال هكا حتى توقف الطوموبيله باش تدخل تغسل. يعني مشروع مخير، مشروع يعني بصراحة زوين. انا قلت لكم عامرة عامرة عامره. يعني هاد الوقيته دابا مشمشه شوية القضيه، راه واخا مشمشه راه عندنا -6، كاين البرد، ولكن الناس كيخرجوا يغسلوا طوموبيلاتهم. بعض المرات كتغسل طوموبيل وكتجمد لك. دابا اش غندير؟ غنغسلها وغادي نخرج برا باش نمسحها بهاد الفوطه هادي، نزيد نمسحها من برا باش ما يبقاش الماء بزاف. تقد البيبان يجمدوا لك، بزاف الحوايج يجمدوا لك. كانت بحال دابا الطابلو هنا موسخ، دير ليه هكا، تبقى هي هذيك تبقى. لا، الدراري الصغار هما اللي خدامين هنا. الدراري الصغار هما اللي خدامين. كيطلب منك تسد تحدي تمشي مع هذا. دابا هذا هو اللي تيقيديك تيقيديك يديك يديك. خاص تبقى تشوف تشوفي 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 تشوفي، تبقى حاضيه. تبقى حاضي، تيقول لك stop، صافي، تيقول لك pas more، كدير pas more. هذا جالس مع راسك. الوقيته اللي انت جالس هي كتنقي فيها يعني الطابلو ديالك، الطوموبيل من هنايا تفزقها، فهمتيني؟ اصلا فازقه. يعني كما قلت لكم، باش الملحة اللي تحت الطوموبيل كتحيد. الملحة ملي كتكون الطوموبيل كتصدى، واخا كتكون الطوموبيل قديمة ولا جديده، الملحة كتاكلها. دابا قلت لك هذه اللعيبة باش الريحة لا تعلق الريحة اللعيبات. خديت ال receipt ديالي باش بغيتي تكنسل يعني الخيرات سيمانه قبل ما يتخلصوا كتكنسلها هكا. تدخل بحال كتقلب تدخل الحمام. الصاله الاولى، الصاله الثانيه، الحكان، دخل ديال الصابون، العيبات، الكسال كيحك. ها هي حنا نرتاحوا شوية هنايا، نزلوا، الله ارتاح شوية انت. حتى هي نعطيوها راحة، حتى هي ترتاح وتنقى شويه. هاي دابا بلاصة الكيس، ها هي دابا بعد الكيس كاين. ها حنا غندخل التشلال، تحيد، غتدخل التشلال. هاد التشلال دابا، هاد التشلال راه قلت لكم مشروع انا حيت هذا قريب للدار ديالي والطريق ديال الخدمه. داكشي اش قلت للاخر، قلت ليه لا، يعني الاخر قال لي 10 دولار و single يعني wash، يعني مرة واحدة بشي بحال دابا 24 دولار عندك شهر، كل نهار نكون غادي الخدمة جاي من الخدمة نغسلها وهاني، يعني فهمتيني، ما ثمن مناسب. واللي كنت داير قبل كنت داير جوج طوموبيلات ب 5000 ريال، ولكن طرا ليا مشكل في الكارطه البنكه ديالي اللي خسرتها، اللي بغاو يتخلصوا تبلوكات لهم. هذه دابا ال vacuum، هذا السخونيه شاف الصوت هنا مع داك الضوء، كتبقى غادي مع داك الضوء نتايا، راه الضوء الاحمر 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 غيعطيني خضر غادي نزيد، صافي go. غادي نرجعها démarre، يلاه سير. من بعد سالينا هنايا غنمشيو للبلاصه اللي قلت لكم، ها هي البلاصة قلت لكم تلقى طوموبيلات بزاف والناس واقفين هنايا، اللي يجي يغسل طوموبيلتو كيجي لهنايا. ما غاديش vacuum حيت غدير الصداع، ما غتسمعوا والو، فهمتيني. هادو كاملين كيجيو هنا vacuum تنقي طوموبيلتك. الناس كاملين عنده شي حديده كيغسلها كيجي ينقيها هاكا. هنا فيها دايرين كلشي. هنايا غادي نخرج نجيب فوطه اخرى ونجيب واحد ال produit كيكون عندهم، ال produit كيكون عندهم كيهنيك باش تمسح الماء والعيبات. صافي الله يجعل بركه. ما ال produit ما لقيتوش، تيكون شي produit كيعطيوه لك باش يعني كتنقي هنا لقدام. ممكن الحمد لله هنا قدام الطابلو دابا مسحنا بهذيك الفوطه عطاونا رجعنا عليهم. كاين اللي كدير فوطه كدير معاه ما كيبقاش يرجعها. ديالك يعني بغيتي تسوس عندي الطابيات فيهم شوية ديال الغبرة ولكن ما بغيتش فيها الصداع. يلا نمشيو بحالنا. يلا نتمنى يلقاكم هذا الفيديو بخير على خير. قول لي في التعليقات واش الا كان هذا ال business هذا بحال هكا في المغرب واش بنادم يخدم به ولا ما يخدمش به، لان بالنسبة لينا كيجيني يعني business زوين. الناس اللي باغي يغسل طوموبيلتو ويزيد في البلاصة، فهمتيني، ميبقاش يتسنى ولا في البلاصة كتمشي بحالك. يلا تحياتي. البوليس كيدير في البنكه. ها البنكه راه شفت البوليس، ديك هي البنكه ديالي. وفين كنت ساكن قبل فاش جيت الميريكان. البلاص الشارع هو اول شارع كنسكن فيه في الميريكان، هو الشارع هذا. كنت ساكن في هاد الشقق هادو، هاد الشقه هادي هنا لتحت. ومن بعد اول دار غنسكن فيها ملي جيت الميريكان، يعني هاد الشارع هو اول شارع غادي نسكن فيه. من بعد سكنت في هاد الدار هادي ها هي، والحمد لله عندي الدار ديالي دابا. ها هي الوقت الكرا، كلشي كيدوز مع هاد المرحلة هادي وربي كيسهل. تلوجات نوريكم دابا. هي الدار اللي كنت ساكن فيها اول مرة كنجي الميريكانيه. هاد الشارع هذا كنت سكنت فيه في الشقة راه خليتها ورايا، ولكن اول دار كنسكن فيها ملي كنجي الميريكان هي هاد الدار هادي، هي هاد الدار هادي، هاد الدار هادي، هادي هي اول دار كنسكن فيها في الميريكانيه. تحياتي لكم، نتمنى نلقاكم فيديو بخير على خير. Love and peace.